Bon, السلام عليكم خوتي وحبابي اللي تبورو تاع بارولي. Bon, هاد la vidéo ما غاديش نكلاشي بين اعتزل les clashs خوتي. كي نلقى chanteuse ولا chanteur ولا tondeuse ولا مش على chanteuse ولا ال joueur هذاك اللي يسموه غوميز، والله ما على بالي اي وين وصل الفن. اقسم لكم بالله مانيش عارف هذا حاسبينه فن ولا بوطه تاع تبن. مالكم ابن عمي؟ شوفوا معنا هذه la chanteuse ولا chanteur. انا pour moi غادي نسميك مش على مرت ماميدو ولا كيسموك تاو شاب حميده. غادي نعيط لك شاب حميده انت تكون عندك ال moustache وكاع، انت مانيش عارف كاع كي كنتي تغني كانوا مجيفينك. توحشت علوشي كان مريولي. Bon خوتي، ما طولوش عليكم، تبعوا هاد la vidéo. ما غاديش نكلاشيك، غادي نضحك. راني مغبون، راني مغبون، باغي نضحك، خلوني نضحك يا سيدي. صاي اللي بيضحك يضحك، اللي مبغاش يضحك ثاني يضحك. السلام عليكم، غادي غير نضحك دروك. اي obligé نتقلق، اسمع شقد التليفون. هذا فن ولا تبن؟ انت مين كنتي تغني؟ Obligé نتعقن. انت مين كنتي تغني كانوا مشيفينك. ما توحشتك بابا. اي شفت شي واحد كيكون مشيفينه راكي مريضه على frangine les angines. شوفي كاستديو في تاقه خليك تشمي الهواء. لا. طلعي شويه. ماشي كيما اختي، راكي من نيتك obligé تتقلقي. انا تقلقت، انا obligé نتقلق كي نلقاو هذا كيما انت تغني. والله انت الشاب حميده. ويا راكي والله راني من نيتي راني نضحك، راني obligé تتقلقي. علاش ما تروحيش تدبري خدمه واحده اخرى؟ واه. علاش ما تروحيش تغني؟ والله تنقي ما اللوز. كيش تغني. راكش تغني، راكي تعقني. هذا فن ولا بوطه تاع تبن؟ ويا شابي نقول لك اختي مانيش قديت نكلاشيك، تامنيني ما قديش نكلاشي وتكلمني على الحق. راني نضحك والله. شو الشاب حميد اخويا، انت ما يسموك شابه، انت ماشي شابه، ماشي chanteuse انت. والله انت tondeuse. فيكم حاجه. نحسبك des barbes. انت ماشي chanteuse، انت des barbes وساكنه في باربيز، راكي فهمتني ولا tondeuse؟ اختي الله يهديك. الشاب حميده هذه هي وهذه هي خوتي. ما تلوش عليا والله راني نضحك اليوم، الله يجيب الحفظ. والله الضحك هذه اللي خرج على خير. بو اختي صعي انت عندك la taille تاع محرز كي تري تغني راهي ديري sélection تاع بالون كش ما يلعبوك في كاش tournoi ولا صاي. خلوا الفن مواليه الرب العالي. انت وين تغنيتي حمبوك؟ شوفي اختي صاي حم شويه ما تجي تغني حمبوك خير ما نضربك براسك. وهذه هي. السلام عليكم خوتي، max partager هي partagez نتوما غير تفرجوا، كاين اللي يضحك وتعجبه ما بيجي يدير j'aime، هاي دير j'aime و partager بكم تعقل علينا. هيا نموت عليكم، obligé تقلق obligé. السلام عليكم خوتي، اللي عجبه la vidéo يدير j'aime، partagez لنا. السلام عليكم، abonnez معنا، نموت عليكم.